وكملنا la foire خواتاتي. شوفوا واش رايكم، كل وحده في ال privé تبعت لي المنيو تاعها تاع السمانه هكذا، ون partager ندير لهم des captures ن partager هم في story باش البنات كامل يستفادوا، يدو des idées تاع الطيابات، parce que كامل يخلصونا les idées في رمضان ونحبوا نوعوا. كما بكري خويا قال كانت قناة فتافيت بكري تشفاولا، كان يقول لها نهار كامل نتوما مسمرين قدام هذيك فتافيت، بصح كي تجوا طيبوا كباب طاجين الزيتون والدورو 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 حتى نتغاشاو. سمعتوا؟ اعطونا افكار des idées هكذا شابين وكل حاجة، ندير des captures هكذا وبالك حتى نعاود نكتبهم في des fiches شابين وكامل ون partager وها مع بعضانا. واش رايكم؟ فكرة هاي، ما تبخلوش علينا، عطونا شوية les idées شابين، ومن بعد في الليل ندير لكم tirage.